سلام خواتاتي، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم من جديد في قناتي، قناتكم وقناتنا جميعا، قناة خاصة بالوصفات الطبيعية والعلاج الطبيعي للجسم والشعر والبشرة. اليوم جيتكم بصبغة طبيعية للشعر باللون البني اللامع، اون كولور تهبل وتعطي لمعة شابة للشعر تاعكم، ناهيك عن الفوائد الصحية تاعها. ويعني إذا عيتي من الوصفات من الصبغات الكيميائية وهلكتي شعرك وحسيتي بلي حان الأوان باش تغيري للطبيعي، ننصحك بهذه الوصفة طبيعية 100%. راح تعطيك كولور شابة بزاف بزاف، وراح تغنيك عن الصبغات الكيميائية والأضرار تاعها، وراح تصبغ الشعر تاعك الأبيض الشيب إذا كان ماشي شيب عنيد، راح تصبغه وتعطيك اون كولور مارون شابة. تابعيني برك باش تعرفي على المقادير والمكونات. بصح أنا هنا عطيتكم مقادير بالنسبة للشعر المتوسط، سواء في الكثافة ولا في الطول. وانتي إذا كان عند شعرك قصير بزاف نقصي من المكونات، وإذا كان شعرك طويل بزاف ضاعفي من المكونات. نديو هكا كاسرونة نوجدو فيها الخطوة الأولى في تحضير الوصفة تاعنا. نديو قشور الرمان. كي تاكلوا الرمان ما ترموش هادوك القشور، جفوهم هكا للشمس، نشفوهم. ملاح بزاف سواء للبشرة ولا للشعر والجسم، ملاح بزاف بزاف. يعني حتى كي نشربوهم ملاح للمعدة والأمعاء. ديو كمية قلت لكم على حسب طول الشعر. وإذا كان ما عندكش روحي عند العطار قولي له إذا عندك هادوك العشابين اللي يبيعوا لي زيبيس وكلش تلقايهم عندهم، قولي له يعطيك قشور الرمان المجففة. نزيدو مغرف كبيرة من الشاي الأخضر، نزيدو مغرف كبيرة من القهوة التركية، ماشي قهوة سريعة الذوبان، القهوة التركية. نزيدو زوج كيسان تاع الماء يعني ماشي دافي ماشي بارد، الماء عادي، من بعد نسخنوه. نزيدو زوج كيسان حسب طول الشعر وكثافته. نخلطو شوية هادوك المكونات، من بعد نديروهم فوق النار تكون متوسطة حتى يبداو يغليو. نحسبوا عليهم 20 دقيقة ونطفيو للنار حتى نشوفهم يغليو باش نبداو نحسبوا 20 دقيقة. شوفوا هنا كي بدات هذيك الكسرونة تاعي تغلي، نبدا النار تكون متوسطة، نبدا نحسب 20 دقيقة، من بعد نطفي للنار. البنات إذا كانت هذه أول مرة تزوروا القناة تاعي نتمنى تنضموا للقناة، راح تستفادوا معايا بزاف للعناية بالبشرة والشعر والجسم ووصفات صحية للصحة تاعنا. دونك هنا كي حسبت 20 دقيقة خلاص نحيته من النار، بصح ما نصفيهش هنايا، نخليه حتى يبرد تماما باش نصفيه. شوفوا هنا كي برد جبت الصفاية نتخلص من بقايا قاع هادوك المكونات اللي زدتهم في البداية. هاد الوصفة ماشي برك تصبغ الشعر، بصح راهي تغذي الشعر وتعطيه واحد اللمعة يعني خيالية. البنات كي تضاعفوا المكونات يعني احترموا المقادير، داكور؟ زعما زدتوا زوج كيسان تاع الماء، نتوما درتوا ربع طول تاع شعركم طويل بزاف، تديروا ربع كيسان تاع الماء، تدوبليو كاع هادوك المقادير، داكور؟ ماشي زعما واحد تدوبليوه والاخر. نزيدو هنا مغرف كبيرة تاع الكاكاو البني، ما تديروش الكاكاو الاسود، ديروا الكاكاو البني. كل ما نزيدو مكون نسيو هكا ندخلوه شويه، ماشي مع الاخر كي نلقاو بزاف مكونات يعني ماشي مخلطين يصعب شويه ويبقاو تكتلات في هذاك الخليط تاعنا. لازم نخلطو هنا كلش بارد في بارد، ما لازمش يكون هذاك الماء سخون، سينو راح يبقاو تكتلات مستحيل يتخلطوا. نزيدو مغرف كبيره تاع نشاء الذره المايزينا. البنات ديروا لي جيم على هاد لا فيديو، خليوا لي تعليق تقولوا لي من وين تشوفوا لا فيديو تاعي. انا من الجزائر، اذا كنتوا نتوما تاني من الجزائر خبروني من اش من ولايه. هنا زدت مغرف كبيره من القهوه سريعه الذوبان. نخلط مليح هادوك المكونات، نسيي كيفاش نحل كاع هادوك لو غريمو، هادوك التكتلات تاع المكونات الجافه، نسيي ما نخليش في الوصفه تكتلات قبل ما نحطها على النار، لازم تمتزج مليح مليح.
شوفوا كيفاش، ويعني استعملوا سواء فوي سواء سباتول هكا اللي تساعدكم. شوفوا نتوما كي حليتهم كامل حطيتها فوق النار تكون متوسطة. هنا اهم حاجة في هذه الخطوة هي انك تخلطي وما تحبسيش كاع، يعني اذا حبستي راح يحبطوا لك هذوك المكونات الجافة للقاع تاع القدر تاعك وراح يتحرقوا، وهنا ما درنا والو اذا تحرقوا، ما نديوش الفائدة تاع هذوك المكونات. ما نحبسوش من التخلاط وما نحيوهاش من النار حتى نشوفوا القوام بدا يثقل، ماشي حتى يولي ثقيل مليح مليح باسكو مازال مكون واحد اخر جاف راح نزيدوه. درك نوريكم القوام. هنا غير بدا نزيد لها غير شويه على هذه وننحيها. شوفوا كيفاش هنا خلاص هذا هو القوام اللي نسحقه. ننحيها من النار ونخليها تبرد شويه، تبقى شويه دافيه، ماشي حتى تبرد 100%، لا تبقى شويه دافيه، ونكملوا نزيدوا المكونات اللي بقاو، ما نزيدوهمش هكا وهي سخونه. داكور، دونك هكا نقصت الحراره تاعها، بقات غير شويه دافيه. شوفوا كيفاش راهي مازال فيها شويه تاع البخار. نزيدوا صفار بيضه، لو كان نزيدوا هذا الصفار تاع البيضه وهي مازالها سخونه راح يطيب صفار البيض هذاك. حنا سحقيناه هكا فري، نخلطوا هذاك صفار البيض ندخلوه كامل في هذيك الوصفه. اللي موالفين يستعملوا الوصفات الطبيعيه من المكونات برك راح يفهموا بلي هذه الوصفه قنبله. درك نزيدو 2 مغارف كبار تاع الحنه. من غير الحنه هاد الوصفه ما راحش تصبغ لك الشعر الابيض، باش نتفاهموا، باسكو ما فيها حتى حاجه تثبت اللون على الشعره. دونك نزيدو 2 مغارف كبار تاع الحنه. ما تخافوش اذا احترمتوا المكونات ما راحش يخرج لكم لون برتقالي في الشعر الابيض، لا بصح قلت لكم من البدايه اذا كان الشعر تاعك يعني الشيب تاعو كاين شيب حتى بالصبغه الكيميائيه وما يتصبغش، اذا كان شيب عنيد حتى هاد الصبغه ما راح تدير لك والو. بصح اذا كان موالفه تصبغي الشعر تاعك على بالك بلي الشيب هذاك شيب خفيف يتصبغ فاسيلمون، هاد الصبغه راح تعطيك اون كولور مارون شابه بزاف بزاف. استعملوها وردوا لي الخبر. دونك نخلطوا مليح، ندخلوا هذيك الحنه في هذيك الوصفه. قلت لكم ما لازمش تكون يعني عاقده من البدايه، سينو راح تولي لكم يعني ماشي ما نقدروش نمشيوها. نزيدوا 2 مغارف كبار تاع زيت الزيتون. هنا بالنسبه للزيت تقدري تستعملي اي زيوت انت تحبيها، المهم 2 مغارف. تقدري تديري بين زيت اللوز الحلو وزيت جوز الهند ولا زيت الزيتون زيت الارغان، الزيت اللي حبيتيه تديريه على شعرك ديريه. زيدي 2 مغارف. من بعد نخلطوا مليح مليح هادوك المكونات حتى يولي القوام تاعو يعني متجانس مليح مليح. ما لازمش يبقاو تكتلات يعني من الحنه زعما ماشي مخلطه مع هادوك المكونات الاخرين، لازم تكون لا تيكستور هوموجين 100%. درك نجيو لشكون يقدر يستعمل هاد الوصفه. اصحاب الشعر الطبيعي ماشي جامي صبغوه، هاد الوصفه تخرج لهم هايله، اون كولور مارون. يعني درجة اللون اللي تخرج لكم على حسب درجة القاعدة تاع شعرك. كل ما يكون شعرك كلير تخرج لك هذيك لا كولور مارون كلير ويثبت اللون فاسيلمون. بصح كل ما كان لون الشعر تاعك غامق راح تشد لك بزاف الوقت باش يخرج لك اللون. حاجة طبيعية يعني اوتوماتيك، كل ما يكون الشعر كلير يخرج اللون فاسيلمون. ثاني اذا كان الشعر تاعك مصبوغ ما راحش يخرج لك من الاستعمالات الاولين. واذا كان لون الشعر تاعك مخلط فيه الوان بزاف صبغتيه بزاف ما راحش يخرج لك لون موحد حتى تستعمليها شحال من خطره. واذا كان عندك الشيب انتي على بالك بالشيب تاعك صعيب باش يتصبغ هاد الوصفه ما راحش تصبغه. اما اصحاب الشيب العادي اللي تصبغ بكل سهوله تصبغ لهم هاد الصبغه الشيب تاعهم. وثاني كي تصبغي بهذه الوصفة اللي فيها الحنة أو أي وصفة واحدة أخرى تحتوي على الحنة، كي تولي للصبغة الكيميائية إذا حبيتي تولي للكيميائي يكون الأمر صعيب شوية باسكو ما راحش تثبت لك الصبغة الكيميائية فوق هذه الحنة. معناتها روحتي للطبيعي اقعدي غير في الطبيعي. تطبيق هذه الوصفة تطبقيها من الجذور حتى الأطراف.
هكا على كل خصل الشعر لازم هادوك الخصال يكونوا معمرين مليح بهاد الوصفة. تغطيها بسيلوفان وتخليها من 4 سوايع حتى ل8 سوايع على حساب درجة شعرك، على حساب قاعدة شعرك وعلى حساب الدرجة اللي حبيتي تتحصلي عليها. في الأول نبداو نديروها خطرة واحدة في الأسبوع، من بعد كي نشوفوا بلي ثبت اللون اللي حبيناه بعد أسبوع أسبوعين 3 أسابيع نشوفوا بلي تحصلنا على اللون اللي بغيناه، من بعد نوليو نستعملوها على حساب الحاجة. باغ اكزومبل طوال الشعر تاعنا القاعدة الجذور هادوك راح يبان اللون مختلف على اللون تاع الشعر المصبوغ، نصبغوا الشعر بهذه الوصفة. هذه الوصفة هايلة، قلت لكم راهي تعالج الشعر ماشي برك تصبغوا، تعالجه وتعطيه اللمعة، يعني هايلة بزاف بزاف وتخلصك من الهيشان والتقصف. غير جربوها البنات ورجعوا لي الخبر. هكا نكون وصلنا لافين تاع لا فيديو تاع اليوم. هذه هي الوصفة تاع اليوم، نتمنى تجربوها وترجعوا لي الخبر في التعليقات. واذا مازال ما اشتركتوش في القناة ندعوكم تشتركوا وتنضموا للعائلة تاعنا وتفرحوني باعجاب وتعليق شباب كيما نتوما. ما بقى عليا غير نقول لكم نلقاكم في فيديو جديد في وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.